وصلني les amis في السوبر ماركت. دابا ما عرفتش شنو غادي ناخذ، بلاتي. هنايا كاين، غادي ناخذ شي عصير ولا شي دانون، ندي شي رايب. انا جبرتوني غادي ناخذ دابا شي هادي زوينه. وفي هذه المرحلة خاصة لا يوجد أي شيء سهل. الأمر المثير للاهتمام هو حتى هذا كيعجبني هذا بزاف. عبر الكرات الثابتة، تقريبا كل الأهداف أتت بكرة ثابتة، سواء كان ذلك الهدف الذي قبلناه أو ما سجلناه. هذه الكرة الثابتة. صراحة ال supermarché مزيون بجا اتجاه ديال فوق اهلا، مزيون صراحة، عندهم كلش، عندهم السقاطة تبارك الله كاملة، اللي حبيتوها غادي تجبروها هنايا. وهنايا les amis جبرتوني كندور في les rayons ديال ال magasin، صراحة داكشي زوين. ها هو البلاصة هنايا صراحة مزيون داكشي عندهم، اللي تشهيتوها les chips اللي هنا. ما عرفتش صراحة، باقي ما عرفتش الأثمنة، تنمشيو لتما ونشوفوا الأثمنة ديالهم. أثمنة مناسبة باينين، اللي تشهيتوها تبارك الله كلشي ما شاء الله عندهم هنايا. هما عاملين معلقين الأثمنة هنايا. باش ما نبقاوش معذبين. انا les amis جبرتوني تقديت. شنو تاخذ شي مناضة؟ قول. صراحة داكشي مزيون عندهم هنايا، كلشي تبارك الله كيشهي تبارك الله ما شاء الله. ديك تما اجي شنو تزيد اخر؟ دانون هو هنايا في الاتجاه هذا، راه هما. لا ماشي هنايا، يكون راه هو اللي في ديك ال rayon اللي ليهم. وهنا les amis جبرتونا كندورو كنشوفو شي حاجه اللي كنا نسيناها وباقي ما خديناهاش باش ناخدوها. صراحه داكشي مزيون صراحه عندهم في هذا ال magasin. انا جبرتوني les amis ديالي في ال supermarché في الاتجاه ديال الاهلان، جبرتوني كنتقدى شي حاجه انا و les amis ديالي، ومن بعد ان شاء الله غادي نطلعوا للدار باش نصايبوا العشاء ديالنا. وانتم معايا les amis ديالي، كنشكركم بزاف بزاف على المشاركه ديالكم معايا في القناه. صراحه شكرا على التفاعل ديالكم معايا، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. احنا خدينا غير داكشي ديال السقاطه شويه هيدا وداكشي ديال المناضه، نتوما عارفين، نتوما مولي الخير. وهنا جبرتوني les amis قررنا باش نمشيو لصندوق الاداء باش ناديو الواجب ديالنا. Les amis جبرتوني عاد ساليت تقدينا داكشي اللي خصنا للدار، جبرتونا نطلعوا دابا شويه للدار باش نوجدوا العشاء ديالنا. ها هو السوبر ماركت جا في اتجاه ديال الطريق ديال اهلا، راك تعرفوا هاد الطريق هادي.